سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هذا الفيديو يلقاكم بصحتكم. انا ça va الحمد لله. كما راكم تشوفوا اليوم جيت نشارككم بهذا الكاطو اللي سميتو قلوب الشوكولا، يجي بزاف بزاف بنين. شوفوا الشكل تاعو راقي. تبعوا الوصفة من الاخر. قبل ما نبداو نرحب بالمشتركات جدد، نقول لهم مرحبا بكم. ان شاء الله يا ربي يعجبكم محتوى القناة. وشوفوا لي الداخل كيفاه يجي بحشوه بزاف بنينه ويجي يذوب في الفم. نبداو مع الوصفة على بركة الله. واش نحتاجو فيها؟ اولى الوصفة باش نحتاجو، عندي زبدة تاع لابال ب 500 غرام، انا نستعمل هذه في les sablés. عندي ربع كاس نشا، عندي كاس سكر glacé، مغرف كبيرة ونص كاكاو بني، عندي la vanille اللي راح ندي منها مغرف صغيرة vanille، عندي بيضة كاملة وزوج صفار البيض وفرينه باه نلمو العجينة تاعنا. تكون درجه حرارة المطبخ من الاحسن. هنا شوية جاهزة. نحطوا la vanille قيس مغرف صغيرة ولا شي، مهم باه تنحي لنا ريحه العظام. عندي لهنا زوج صفار بيض وبيضه كاملة. كاس سكر glacé. OK كيما نزيدو عليها ربع كاس نشا. النشا ما ديروش بزاف باه ما يتكسرش معكم الحبة تاع الصابلي، لانه راح نديروها في هذه، ما راح نديرو صابلي عادي. OK تبعوا حوالي زوج مغارف كبار نشا. نزيدو مغرف كبيرة ونص كاكاو بني، ما ديروش اسود، ديروا بني بذوق الشوكولا باه تجيكم بنينه العجينة. دخلوها برك باه من بعد كي تطلعي ما يطيرش النشا. لهنا بعد ما طلعنا الخليط تحصلنا على قوام كريمي كيما هكا. لهنا تبداو تزيدوا في الفرينة، ديري عينك ميزان كي تنشف العجينة. القوام اللي تحصلنا عليه شوفوا هنايا تحبسوا الفرينة، راح ديروها في الشعاع. وتخليوها ترتاح الوقت اللي راح تسخنوا الفور تاعكم بهذا الشكل. البنات راح نعطيكم الطريقة اللي نخدم بها صابلي. راح تجيبوا الشعاع وتحطوا la pâte sablée تاعكم. البنات راني نحكي لكم انا من بعد عادي ليا. البنات راح ديروا شعاع وتحطوا la pâte تاعكم، تبعوا الطريقة هذه. تفتحوا العجينة بسمك كيكون متوسط، ما ديروهاش خشينه بزاف. OK ونطبع هكا. بعد ما كملت لهنا الحبات كامل ثقبتهم هكا بالفرشيطه كيما راكم تشوفوا. راح نعطي لكم لهنا واحد الطريقة باه ما يتنفخوا لكمش. راح تقلبوا الحبات تاعكم كيما هكا وتطيبوهم، ماهيش راح يتنفخوا معاكم. وللحشو البنات واش نحتاجو، عندي لهنا شوكولا، انا نستعمل هذه تاع الوجدان اللي بالحليب، ديما نستعمل الشوكولا هذه تاع الوجدان تعجبني بزاف وبنينه. راح نستعمل ثاني هذو حبيبات السكر هذو الملونة. عندي لهنا هذه الشوكولا بوينو مخلطه مع الكنافه، نعطيكم شوفوا تجي بزاف بنينه وفيها هذيك القرمشه. وديروا capture تشريو كيفها هذه. وعندي لهنا غراء باه نلصق به هذو، وعندي جوز، وعندي طوفيه. والحشو يبقى اختياري، واش تحبوا تحشيو نتوما احشيو. اول حاجة واش راح نبدا بها، راح نبدا نذوب الشوكولا باه نكلاصي الحبات تاوعي. دوك نعطيكم ثاني ال moule تاع اللي راح نخدم به. تحبوا ديروه بال pâte à sucre ولا ديروه بالشوكولا، دوك نعطيه لكم. شوفوا البنات، هذا تاع السيليكون، هذا تاع القلب. شوفوا درت انايا بال pâte à sucre طبعتهم. تحبوا نتوما ديروهم بهكا pâte à sucre هذه في ال marron، ولا ديروهم بالشوكولا، يعني ذوبوا الشوكولا وتحطوها لهنا وديموليه لهنا، يعني حديكم الوقت بزاف لانه راهي فرد وحده. كاين transfert يتباع فيه حبات بزاف، بصح هذا خير يخرج لكم الوردات هذو باينين تشوفوا فيهم، خير من transfert ما يبين لكمش مليح الوردات. وانتم كيما تحبوا. انا درت هذا تاع السيليكون ودرتهم بال pâte à sucre marron. نبداو اول حاجة في حمام مائي راح نذوب الشوكولا. ديروا شوية ماء وشوية حمام مائي. راح نذوب انا العلبة الاولى تاع الشوكولا. راح نبدا نحشي الحبات تاعي. نبداو الحبات تاعنا البنات. شوفوا هنايا جهة راح نديرها بهذه تاع بوينو بالكنافه، وجهه راح نديرها بال toffee caramel. بسم الله. كراميل. الجهة الثانية راح نديرها بطوفيه كراميل هذه مع الجوز. لهنا الشوكولا تاعكم في كل 250 غرام شوكولا راح تزيدوا لها مغرف كبيرة تاع زيت، هكا باه تخفف معكم ويجيكم ال glaçage مليح. glacer كامل الحبات كيما راكم تشوفوا، وتبقى لي غير المرحلة الاخرى راح نلصق هذوك القلوب اللي درتهم بال pâte à sucre وندير لهم هذوك الحبيبات وصاي. شوفوا لهنا بعد ما كلاصيتهم وراح ندير لهم لهنا هذو القلوب. انا درتهم يعني قبل ما تشيح، مع نحط الحبة نحط فيها هذو القلوب، هكا جاتني خير ما نلصق بالغراء، هكا راح تلصق لي مليح مليح. وندير في النص هذوك حبيبات السكر. وهذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. شوفوا لي كيفاه يجي باهي، يجي ذوق وشكل. جربوه البنات. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، تلقاو في فيديوهات اخرى ووصفات باذن الله. سلام.